خلاص انت عندك دي ميلو تركب نوديك ده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جينا لأخينا كلاندمان VIP. السلام عليكم. الو السلام مف كرياسيون كيف؟ والله صبانا بخير. اليوم ده spécial كجيت لك هنا. اي. ناس شكو منك كثير جوا. أنا قلت il faut que déplacer نجي لك. ما خلاص انت عندك دي ميلو تركب نوديك ده. ده بقى شغل جاباني. كلاندمان هنا جنبنا كله ب 200 100 كم 80 وما لا هناك ده إلا absolument 400. هذا با وذات l'appellation bien contrôlée quoi. Clando VIP يعني very important person. انت ما very important person ده تشيل VIP واش فوق وين. كارا دم ده كل قاعد. واصبر انت اسمه شنو essence كل نفس الشيء ما قسمه ما كلاندمان دولا وال différence هذا شنو هناك الا بالدميل كم. ما la différence à rapidité, à sécurité ou à rendez-vous respecté quoi. كايتي ما VIP ده أسا شيفا rapidité بكالا كالباجي فوق ده au lieu de 30 minutes ده توصل dans 10 minutes. ما قاعد شيفا zigzag القال سو ده risque comprendre بتال تقول نسوي بتيد ده كيف. OK عندنا سؤال اخر. قالوا قال انت ما قاعد تشيل أصلا كل ما قاعد تشيلها في كلاندو هناك. وقال شمروخة ما قاعد تشيلها. ما أدري. قال auberge كله ما قاعد تودي نار auberge. Bon الاشياء دول اللي انت cité ده دول كلها بجوبوا يعني الفساد في الدولة quoi. وكوب بجوبوا الفساد في الدولة ده أنا en tant que نادم VIP و client جي كل VIP ده قال نمنع كامل كبز ولا ن contribuer ولا نودي النادم ده en tout cas بكانات دول. OK كلاندو VIP. انك message شنو تقول لك client ك دول قال سمينا قال client ك كثير جورو منك انت مشاكلك كثير. مشاكل كتير ده أنا أول حاجة ندور قروس وندور الدولة كلها تمشي قدام quoi ولا الدولة تمشي قدام ده إلا نادم VIP يهجي في الأشياء الما عديلة دي donc c'est ça. OK تقدر تنتي message شنو للعالم؟ والله للعالم ده نقول لهم soutenir l'artiste تشادي en général, contribuer مثلا لما في création يمشي قدام عشان الله كله لبشوا قدام ويسي communication حقنا عديل وكلنا اخوال كلنا سوا كلنا تشاجيا. لكن انا سميت قال كلاندومان دول كلام VIP ده زادوا القرص quoi. انا حقي قلت VIP انتو ده انقصوا تيد اخر انقصوا ال prix ده تمشوا تسووا VIP حقكم والله بوليس يمرقوا يطاردوكوا في اللي تتاجوا. OK. Allez, peace. Bye bye. À ma création. Merci beaucoup. MAF Création 235, abonnez-vous sur notre chaîne Facebook, YouTube, Instagram et Twitter.